السلامة حبايبي. كافي كافي، ليش كافي؟ وتدري لما نكون. بنات، تدرين جسوي ذا يدز لي. جيبيه. يلا. خلينا نلعب ثلاثي، لا تجيب الرابع. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. الله. اختي ملاك، شلونك؟ اهلا اخي جسوي. رمضان كريم. علينا عليكم. شلونك جسوي؟ ميار ميار يعني ما سلمت علي. الحمد جسوي. لله. ليش؟ تمام. لا لا. ما حقك. سلمت حقك. علي. طبيعي، لا ترتبكين، ادري انت ما مجسم، حاولي شوية تهدئين. طبعا شوف، اريد اقول لك شيء. كانه طبعا اني اشد معجبينك. كأنه كل ما يومية مو قبل لا انام اسمع اشعارك. اي fans لك، مرة لقيتها نايمة بالبرد. اني عندي حساب ثاني fans لك، اسمه fans جسومي، العفو، الشاعر جسومي. بس جولة ملاك. نعم. بس لا توافق جسومي. لا تجيب احد جسومي. لا. دير بالك. تجيب، اني اجيب، لا تجيب. زين، موضوع الكلب. هسه شنو؟ رجعنا؟ اي هسه okay محمود. يا الله. يا welcome. حبيبتي رقية. جسومي ما جاي اشوفه، بس الكلب خلاص، الكلب يسد مكانك جسومي. ما جاي اشوف صوته. خلاص، انا تكبيسات. جسومي. يا قصدي ما تبين يا محمود. جاسم، اذا تقدر انزل ولا انزل ووصل. أني؟ لانه النت يمك ضعيف. اي انت، لانه ما تبين يا محمود. انزل وارجع انزل. جاسم. وش كافي. نزل. يا تعالي اخذيها هسه، مو خلصتي. محمود شو قال لي؟ قال لي طبعا ترتبكين قدامك الشاعر جسومي. اي. الكلب لو من قال؟ هو جسومي. قال لي هيجي. جاسم بعد، لا يا رب ما كافي. وين العب؟ شو، تعالي اخذيها. لك يلا جاسم. راح تجيبوه؟ انت ليش ما تجيبين كيل وجواري تخليه هو براحته يلعب وياها احسن؟ والله محمود، حتى الضيعات ما ادري وين منين تجيبهن والله. هسه بينت. ما ضعيف. تدري. بس okay. شوفي جسومي وياك جواري، انا جسومي. هسه okay، هلا محمود. هلا. اي تعالي انتي. ليش؟ ما يصير. بالعافيه، خلوني انا وميار. يلا okay. خمس تكبيسات خمس واخذيكم بسرعة. تكبيسات واخريكم اخوان. اي. يا الله اخوان، تكبيس جاسم. ما هلا تكبيس هذا حياتي. التكبيس. ميار، شلونك؟ الحمد لله، وانت؟ انا دامك شنو؟ ما ادري انا. حسونس. محمود، لا، بس دقيقه، مو انا ارتبك من بنيه تحكي وياي، ما اعرف شو احكي. خلاص، خلي الكلب يحكي وياه. هاو احكي. منو قاعد تبيني؟ انت تحكي وياه من هاي. إيه، انت تحكي. ويا اختي كبيرة لا تحكي. اها. انت شو عليك انت؟ انا سالت واو وجعاه. اخوان، تكبيس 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 تكبيس. شلونك جاسم؟ انا بخير تمام. ممكن من خلالكم ومن خلال البث المباشر ومن خلال ضيوفكم الكرام اقرب بيت شعر الميار، العفو. صم اذان الكلب حتى لا يسمع. ميار، بما ان انت تفضلتي قلت انه انا fans الك وانا اشرف. اي. باعي، اذا انت بعد عضيت الكلب بعد كان قسم مني، فاكيد تجيك حالات نفسية. احكي جاسم، احكي. بس حاولي تفتحين قلبك واحساسك، هذا كان او افتح حلق الكلب يعني، يلا. راح اصد شنو؟ زين. هي هاي الموسيقى خرب صارت السولف. لا عافية، سنوات الضياع هاي. وماكو ضياع غير تسريحتك، قسما بالله. يلا احكي. حلو مو؟ هسه شنو الميار، انت تظلين تضحكيني، انا ما راح اقدر اقرا، لازم.